खड़ा किताब लुकाता सुबहान अल्लाह अल-मावर्दी मुहद्दिस कबीर दरासा व तहकीक फ़हद बिन सकर माशाअल्लाह बिन ज़ायद असाली अर्रोकी अल्लाहु अकबर माशाअल्लाह माशाअल्लाह। أيضا هذه يا شيخ الله كتاب أكبر الطعن في الأحكام القضائية في الفقه الإسلامي. الله أكبر الله أكبر. هذا لكم؟ هذا للوالد رحمه أيوة والله الله أكبر دكتور فهد ما شاء الله جعل الله له صدقة جارية اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له. هذا أيضا كتاب اختلاف الفقهاء. الله أكبر أصولي كتاب أصولي أصولي. اختلاف الفقهاء ما شاء الله. وهذا أيضا المذهب الحنبلي. الله أكبر الله أكبر اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه. هذا أيضا كتاب غايات الاستواء وعلاقة الإله الله أكبر الله أكبر حول العقيدة. الله أكبر. وهذا أيضا كتاب صحيفة علي بن أبي طالب. الله أكبر ما شاء الله رحمه الله كم اجتهد. الله أكبر رحمه الله. هذا هو كتاب المواريث أصحاب الفروض ما شاء الله. وتم تحقيقه من قبلي أعدت التسمية بالقدر المفروض من أصحاب الفروض. أيوة فقط إنه واحد. أيوة. ما شاء الله. وهذا يعني كتاب محاذاة منطقة المحامي الله المكنية للمواقيت الله الشرعية. أكبر. يعني هذا فقط خاص يعني المهاني. نعم. سبحان تاريخ هذا لا مهم. هو جمع المواقيت كلها الذي سنها الرسول. الله أكبر فهمت ثم تطرق إلى المحال. الله أكبر سبحان الله. الله أكبر. وهذا أيضا يعني الله أكبر. وهذا أيضا كتاب وحدة البشرية عقيدة ونسبا. الله أكبر الله أكبر رحمه الله. اللهم ارفع درجته في المهديين اللهم ارفع درجته في المهديين. بريك لوني. أخونا في الله لرسالة تاريخية يعني الابن والأب. أب كان مصنف والابن كان أيضا مصنف. إن شاء الله أذكر كم والدكم. الله يكرمكم ويرضى. الله أكبر الله أكبر. يعني الابن شيخ عبد الرحمن ألف كتاب هو الأبي. الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله جزاكم الله خير. هذا أيضا آيات وأحاديث في العقيدة. الله أكبر رسالة مهمة. الله أكبر اللهم ارفع درجته في المهديين ما شاء الله. هذا أيضا حد الزنا في الشريعة الإسلامية. الله أكبر الله أكبر. انظروا الله أكبر رجل واحد كالجماعة. أنت الجماعة لو كنت وحدك. هذا مصداق شيخ مصداقه رحمه الله. وهذا هو أيضا البحث المحاني ومكانته قديما وحديثا. الله أكبر الله أكبر رحمه الله رحمة واسعة وجزاكم الله خيرا. فرحنا. ये जो मैं आपसे कह रहा था महानी की है ना ये कुछ तस्वीरें भी चाहने दी इधर। ये भी साले कबीला से है। जी जी। बहुत बड़ा कबीला है सऊदीया का साले। يعني هذا يخط الشيخ. هذا خط. ما شاء الله ما شاء هذا الله. ننقل من مخطوط إلى مكتوب. أيوة فهمت. هذا جزاكم الله خيرا. أيضا يلوه الخط في الكرطاس ظاهرا وكاتبه رميم في التراب. هذا خط الشيخ دكتور فهد اللهم ارحم اللهم ارحم. هذا هو فقه الحنفي رحمه الله رحمه الله. جميل جدا خط ما شاء الله. هذا أيضا الزكاة حقيقتها شروطها والأموال التي تخرج منه تأليف الوالد وعناية. ما شاء الله ما شاء الله. يعني فقط مسألة زكاة بيّن تفصيله. الله أكبر. وابن الشيخ عناية بالتحقيق حفظكم الله حفظكم.
يعني توفي تقريبا في عمر 50 عام. الله أكبر. الله. ولكن كان يعني هو كان يعد هنا. هذه شيخ سنية، هذا مكتبة. لا كان مكتبة أول، هذا توفي شيخ ما يحضر. أيوة.